أنا بيا وراني في بلادي نحوس فيها منطقة بمنطقة، شبر بشبر. واش نقول لكم واش نخلي لكم، راني نكتشف فيها بناسها، جمالها، بخيرها، طبيعتها، جبالها وحتى بحورها. وقد ما نهضر فيها ما راني رايحة نقدر نوفيها. راني في رحلة وتجربة راح تشاهدوا فيها معايا بداية بنات جزائريات حابين يتعلموا يطيبوا الحلويات التقليدية الجزائرية، يحوسوا يطوروا من المهارات ديالهم، يحوسوا يتعلموا. بصح كيما تعرفوا يتلاقاو بشوية تاع الصعوبات، et c'est pour ça راني هنا باش نوجههم، ننصحهم، نوري لهم ونعطيهم هذاك الدعم باش يقرروا يبداو خطوة البداية مع مامي وباي. إن شاء الله نقدر نلحق لكم ونشارك معاكم كل إحساس، كل لحظة عشتها في هذه التجربة، على خاطر ضحكنا، طيبنا وبكينا مع هاد العائلات الجزائريات بعوايدهم بتقاليدهم. أما لا نقول لكم اقعدوا معانا كل يوم منطقة جديدة، كل يوم طفلة جديدة، كل يوم وصفة جديدة وعائلة جديدة، et surtout خطوة بداية مع ماني وبايا جديدة. ما بقى لي غير نقول لكم كالعادة، يلا بسم الله. واسمي سلمى ماكيس، 19 سنة، من الجزائر العاصمة دالي إبراهيم. نقرا première année علوم البحار. La passion numéro 1 تاعي c'est la cuisine، vu que نحب الماكلة. كي كنت في الكوزينة نحس genre la créativité تاعي تخرج. Genre généralement je ferme la porte, راني في le monde تاعي و je commence à faire la recette. Sinon mes passions نحب j'aime bien lire, donc parfois نقرا كتابات. C'est tout. La première fois اللي دخلت la cuisine كنت صغيرة، نشوفها كنت في primaire نقرا. C'était un gâteau. Genre, je crois c'était un fondant au chocolat. Genre bien sûr chocolat. C'était ça. Les gâteaux اللي ما ينجحوليش généralement c'est كاع les gâteaux اللي جايين فيهم هكا خميرة موسكوتشو et tout. Ou les gâteaux traditionnels. La cuisine pour moi حاجة vraiment importante في حياتي. Donc j'aimerais bien نكمل ندير pourquoi pas الخدمة تاعي. Mais pour le moment راني مع les études تاعي. البنادم اللي inspirاني في la cuisine c'est ma mère. Donc ملي كنت صغيرة نشوفها في الكوزينة طيب et tout comme tout le monde. Donc هي اللي inspirاتني باش ندخل الكوزينة. Alors هواية تاع الطبخ impactات حياتي à point que من داك يكونوا عندي des examens ولا des contrôles ما نريفيزيلهمش ونقعد في la cuisine راني نطيب. Et dans l'avenir j'espère bien pourquoi pas ندير un projet في هاد ال domaine. ديكا صرات لي في الكوزينة، on va dire que خطره درت je faisais des frites، درت الزيت يسخن سخن vraiment بزاف، مور ما درت les frites شعلت النار، donc تحرقت كاع la cuisine. Donc قبل ما تجي ماما j'étais obligée نقي كاع يديك الحريق هذاك، c'était une catastrophe. Ce qui m'a vraiment inspirée باش نبارتيسيبي في هاد l'émission, c'est vraiment parce que c'est une nouvelle expérience ليا. C'est un truc que j'ai toujours voulu faire, genre participer à une émission de cuisine, des trucs هكا. J'ai toujours eu l'habitude de نشوف les émissions de la télé, donc j'ai tenté la chance. وراني نستنى avec impatience تجي الشيف بايا ونتعلم منها ونستفاد منها وتعطيني نصائح باش ناميليوري من روحي. وان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير كالعادة. كيما شفتوا معايا اليوم رانا رايحين عند سلمى. لوين في بالكم؟ دالي ابراهيم. دالي ابراهيم، يا سلام على دالي ابراهيم، انا عندي les souvenirs فيها. دالي ابراهيم تفكرني في يامات la soutenance، يامات لازم تاكلي بنين ورخيص parce que كنا قيس قيس، يامات صغر aussi. هاي فاش تفكرني دالي ابراهيم، كنت نجي ناكل هنايا عند جلو les hamburgers اللي تشفاو لهم وما تقدروش تاكلوا واحد، لازم تاكلوا زوج باش تشبعوا. وكان رخيص. هذو هما les souvenirs اللي عندي. Sinon دالي ابراهيم راكم تعرفوها، شابه وناسها ما شاء الله عليهم. حاجة ثانية، اليوم راني رايحة لعند سلمى كيما شفتوا، على خاطر سلمى عندها مشكل في les génoises ما يطلعوا لهاش، وما كانش غير سلمى، على بالكم كاين ناس اللي متمكنين في الكوزينة ومن ذاك طيح لهم la génoise. وعلاش في بالكم؟ على خاطر كاين des astuces، هادوك les techniques les astuces لازم نعرفوهم، une fois نميتريزيوهم c'est dans la poche. الحاجة الثالثة، انا خيرت سلمى قلت لكم ولازم نعطي لها un gâteau توجده لي، sauf que سلمى ما على بالهاش واش راني رايحة نوجد لها. Donc في بالكم واش راني رايحة نوجد؟ رايحة نوجد واحد ال gâteau typiquement algérien اللي يحبوا الكبير والصغير، ناكلوه في العيد في المواسم ولا غير des fois نديروه حتى في رمضان، ومن حبه نقدروا نديروا قبه. Les ingrédients ما فيهمش بزاف، تقدري توكلي بهم هايلة كاملة. في بالكم وشنو هو؟ يجي مفشفش خفيف، des fois شابع قارص ولا شابع تشينا، tout dépend la saison. نقدروا نديروا فيه les pépites تاع شوكولا، نشربيه مع الحليب مع القهوة مع لاتاي ما مع كاس jus، و des fois والله غير tellement بنين تقدروا تاكلوه وحده، ونحبوا بزاف على خاطر typiquement algérien. ونزيد لكم l'indice الاخراني، عنده زوج تسميات، حنا في الجزائر نسموه تسميه وبلاصه واحدة اخرى يعطولو تسميه. في بالكم هو شنو هو؟ رايحة نخليكم تخموا، وقبل ما تخموا اروحوا معايا نروحوا نشوفوا سلمى اللي راهي هكا دير، parce que ما على بالهاش واش راهي توحد توجد، وانا راني معاها باش نعاونها. يلا نروحوا. سلمى سلامتك، واش راكي؟ الحمد لله Ça va؟ خموس عليك نفوكك، واش راكي؟ عليك مدام. الله يسلمك la maman، تفضلي. Oh merci beaucoup, c'est très gentil. J'étais très contente كي جات اليوم من عندي في داري، j'attendais avec impatience نشوفها. Finalement j'étais très satisfaite, elle est magnifique, très sociable و الله يبارك عليها. الورد الورد الورد، واش راكي؟ حنطيبو كيف كيف اليوم؟ ان شاء الله l'habitude de voir à la télé. الله يسلمك، اليوم جيت باش نطيب معاك. سلمى قالوا لي بلي دايرة واحد la spécialité شوية ما نعرفهاش بزاف في الجزائر. Oui effectivement. Science de la mer. Science de la mer، عبالك بلي c'est une option ما نسمعش بها كامل، راح تحكي لي ليها شوية، وقبل ما تحكي لي راح توري لي وين جاية La cuisine. الكوزينة. يلا مرحبا بك. ميرسي، الله يسلمك. Le moment اللي حليت الباب وشفت بايا قدامي c'était un moment mémorable parce que والفنا نشوفوها في la télé ولا في les réseaux، donc كي شفتها قدامي ما امنتش وفرحت بزاف. سلمى يلا وري لي كوزينتك. مرحبا بك في la cuisine. مستسعه كبيرة، انا في بلاصتك ما نخرجش منها. من داك ندخل لها. تدخلي؟ ندخل. واش طيبي فيها؟ Sucré. ها تحبي الحلو، وكي طيبي في الحلو واش ديري لهم؟ Généralement des desserts. Des desserts خفاف هكذا، حاجة خفيفة parce que سلمى تقرا. سلمى راني فرحانة اللي شفتك، فرحانة اللي شفت la maman تاعك تانيك. Également هي ميتا بالفرحه عرفت تشوفك في la télé، دوكا كي هنا عندنا événement. غير ماماك لا فرحانة. انا تاني. فعل هايلة. يا مالا قبل ما نبداو اعطوني الخفيفة تاع ماني وراهي. صحيت، est-ce que راكي حابة تعرفي واش راكي حطيبي اليوم؟ باينة. يلا وحده ليك وحده ليا. نلبسوا الطابليه وخليني نشوقك شوية باش تشوفي واش راكي رايحة طيبة. كي خافي ولا لا؟ لا J'ai une idée راني نشوف. راه يتوقف. واش يبينت لك؟ Un cake. Un cake. استناي واحد زوج ثلاثة. Est-ce que هذا كيك؟ نزيد نفكرك، هذا الكاطو يحبوه كاع الجزائريين وناكلوه بزاف عند ماما en général. موسكوتشو. انا احب الموسكوتشو. ما تحبيش موسكوتشو؟ سييت الموسكوتشو من قبل و c'était rarement وين كان ينجح لي ويطلع ويخرج ال résultat اللي كنت حباتو. Si مع ال café tout، بصح généralement c'est sec. ما تحبيش. Est-ce que دقتي déjà كاش موسكوتشو عجبك؟ تاع ال citron. من الفوق يديروا له citron ولا الداخل؟ Non من الفوق ويجي bien imbibé avec un sirop je crois. Glaçage royal واش تقولي فيها؟ شوفي عندك القارص، عندك sucre glace، نسكرفجو القارص. والسكر glace راح نديروا له واحد ال glaçage royal من الفوق، يجي روعه. ومن اليوم راح تولي تحبي الموسكوتشو وتجيبي لي saladier وجيبي لي ال fouet. غاولي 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 غاولي. صح، جيت نعاونها باش نوري لها كيفاش ما طيحش la génoise تاعها، صدقت هي ورات لي، قالت لي بلي تحب الموسكوتشو بال glaçage royal، وصدقوني البنه تاعو بزاف هايله. زيدي لي ال fouet. بابا حيموت بالفرحه. يحب الموسكوتشو. اه، يموت عليه. هي ما تحبوش، بصح بابا يحب الموسكوتشو. اليوم on va se régaler. Enfin راني حنقدر نولي ندير هذا الكيك لبابا وينجح لي. انا اليوم اني حباتك تولي تاكلي الموسكوتشو parce que ما تحبيش بزاف. نديروا له داك ال glaçage. زيدي لي ال fouet. اه oui. ال fouet، السكر. علاش نحبو؟ parce que موسكوتشو من جميع الدار، تحلي بلاكار تلقاي شوية زيت، شوية بيض، حبيبات بيض، السكر والزيت والحليب. Fait simple. ونقدروا، وشتي شحال يجي كبير ويوكلنا كاملين. جابت لي الكاكاو، هذا ما نسحقوش. سلمى، نروحوا نسدموا لهم، نستفوا لهم كامل les ingrédients ونعاودوا نقولوا لهم باش يشوفوا la suite. À tout de suite. اليوم مع شيف بيا، j'espère que تتعلم منها وان شاء الله تولي كيما هي، elle ira loin في la cuisine ان شاء الله. عاودنا ولينا لكم انا والشطره تاع سلمى. سقمت لكم الطابله، دارت البيت في بلاصتو، قدامه القارص، قدامه الزيت، شحال شاطره. هاكي واجدة باش نبداو؟ قولي لي top. Top. يلا نبداو، بسم الله. يلا كسري لي البيض، ديري ثلاثة حبيبات بيض. شوفي، قبل ما نبداو نقصر لك شوية على الموسكوتشو. ناس زمان ما كان عندهم الميزان، ما كانوا يوزنوا، ما كانوا يخديروا والو. سقسي ماماك تقول لك كنا نخدموا، كنا انا تاني كنت معاهم، انا تاني شوية كبيره. عينهم صعبة. ميزانهم. عينهم يا ميزانهم، ولا يخدموا بالكاس. هذا هو الكاس الاسطوري تاعنا، les recettes كامل يخدموا بالكاس. Donc كانوا كاس بيض، كاس زيت، كاس فرينه، فهمتيني؟ كانوا كل حاجة بالكاس. Donc اليوم انا باش ما تراطيهاش نتيا وباش ما يراطيوهاش الناس لما يشوفوا فينا، نعطيو لهم les mesures واش نسحقوا فيهم. ثلاثة حبات بيض، ونولوا للتقليدي تاعنا، نديروا كاس تاع زيت ومارغرين. حنديروا نص نص باش تجينا بنينه، parce que la margarine كي راح نسيوها حتمد لنا un autre goût. Donc هنا كاس نص مارغرين ونص زيت. نسحقوا كاس حليب، كاس سكر، un paquet demi تاع la levure chimique، zeste تاع القارص لازم، la vanille باش نروحو نحو الريحة تاع البيض، و250 غرام تاع الفارينه. سهلة ولا ماشي سهله؟ سهله، simple. سهله، صح. نروحو نبداو بالبيض تاعنا. كسري لي ثلاثة حبيبات بيض. يلا هالشاطره، يلا نعاونك، يلا باش نافونسي. Complet. كيف كيف وها نديرو غير الصفار. ثلاثة حبات بيض، صح، زوج. على بالك في الموسكوتشو كاين يروح حتى لخمسة ستة حبات بيض باش يجيهم عالي. قد ما تزيدي في البيض تاعك قد ما الموسكوتشو تاعك يجي عالي. فانا مالف ندير ستة et tout، ما يطلعش. ما يطلعش، دوك نفهمك وعلاش، ودوك نقصروا عليها ونفهموهم هما تانيك وعلاش ما يطلعش. Déjà المرة الحاجة الاولى يا سلمى اللي نوصيكم عليها، كي نخدموا البيض ما لازمش يكون بارد، ماشي خرجناه من الفريغو نخدموا به، لازم نخليوه à température، لازم يكون عندنا des œufs tempérés، لازم يكونوا دافيين. هذه الحاجة الاولى. L'astuce اللي عطاتها لي الشيف بايا اليوم، c'est que البيض لازم يكون température ambiante تاع la cuisine. الحاجة الثانيه، كي نكونوا نضربوا فيهم، الا دخلنا لهم الهواء بزاف، كي نوجدوا كامل المسكوتشو تاعنا ما لازمش نخلوه يريح ولا نخلو ال four يسخن وهو يريح باش نطيبوه. واش راح يصرى؟ راح non seulement هذاك الهواء اللي دخلناه راح يحبط، كي يدخل في السخانه تاع ال four راح يطلع complètement، وبعد واش يصرالو؟ يعاود يحبط غير يخرج، parce que يصرالو un choc. هذاك الهواء كامل اللي دخل، كي دخلوا البرودة هذيك تكمشوا وتحبطوا، فهمتيني؟ Au fur et à mesure نزيد نفهمك. درنا البيض تاعنا، نديرو القارص، ديريه كامل، يحب القارص. Oui، القارص الموسكوتشو لازم، ولا تشينا ولا المندارين، ولا نديرو des fruits confits، ولا نديرو des pépites تاع شوكولا، كل واحد، و des fois ما نديرو والو، mais القارص يجي بنين في الموسكوتشو. درنا القارص، نديرو شوية تاع la vanille، هذيك la levure chimique. هاي لك la vanille، نديرو la vanille. خدي مغرفه، كي ساكته من قبل كنا نكسرو. يلا نديرو مغرفه ونص، هيا ما تخافيهاش. زيد la vanille liquide. اه، هذه liquide. شتي بلي كاين دوكا خرجوا كلش liquide. زيدي زيدي شويه، ما تخافيش، كيما ناس زمان. شوفي، عباك الناس زمان كاش كانوا يديروا هكا، ها ما تخافيش parce que ما تضركش la vanille. راني درتها كامله، دوك يجيك يريح مليح. هنا واش نديرو؟ نزيدو السكر تاعنا et on va blanchir. رايحين نخدموا البيض مع السكر ديالنا. راكم تقولوا ايه هذه هي. يلا سلمى ديري السكر. Complet. اه كامل، قيس كاس، كلشي راهو موزون كاس، صح. دوكا قبل ما نديرو الزيت نروحو نخدمو البيض والسكر تاعنا، كي يطلعوا مليح يديروا لنا belle mousse، لتما نبداو نزيدو الزيت والمارغرين ونزيدو الحليب غير بشويه. اعطيني un batteur. وناس بكري كانوا يخدموا بال fouet. ما باش نسهلوها. يعيي. يعيي، وباش حنا نسهلوها هكذا نربحوا الوقت. هكا هادو نحوهم منا، ديروهم هنايا هكا الشطره. وانا نروح نوجد لك، تعرفي واش نديرو؟ دوبي لي ولا انا نعطي لك هنايا، نخليك انت طلعي البيض والسكر. ها طلعي لي البيض والسكر directement. نديرو غير بشوية هكذا. تاك ناخدو مغرفه، ناخدو صافي هاي هكذا. شنو ندير لهم؟ صح شاطرة تطلع مليح. الله الله، نديك لا مارغرين. نكمل لك تروحي تذوبي لي المارغرين. تذوبي فيها شطره. اوه الله الله، هكذا. هنا تاني بتعرفي سلمى، نسيت باش نقول لك، شتي انا بديت بالبيض، تقدري تبداي مرة واحدة اخرى. انا كنت لاتية مع ال fouet الله الله، وخليتها تذوب لي المارغرين حتى نشوف الشياط. انا ندور نلقاها حرقت لي الدنيا. مزية الحق تاع سلمى. هاكا تقلي في الزيت تحرق. نقصوا النار. شعلت الفرن maximum وقعدت خليتها، نسيت روحي. شوفي كي ندوبوا حاجة دائما نقصوا النار ال maximum. هاي هذه غير شوية هكذا درنا باش ما نحرقكش، طفي هاد النار. هيا شاطرة، هيا ما نخافوش من الكوزينة، ما لازمش نخافوا. كان تخافي الكوزينة jamais تدخلي لها. شوفي راهي دابت هكذا. toujours كي ندوبوا quantité صغيرة باش نديرو النار نقصوا لها maximum. Non لا لا خلوها هكذاك. نروحو نزيدو هذيك la margarine هنا مع الزيت تاعنا باش دير لنا كاس. دوكا باش نقفلو كاس زيدي شوية زيت سلمى. هيا شاطرة، هيا زيدي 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 زيدي. Voilà c'est bon. دوكا انا نفويتي وانت ارميلي غير بشوية. هادي نخلوها تبرد. Alors هنايا كاين erreur، نقدروش نديرو هكاك سخون. شاطرة، شفتوا شحال شاطرة candidate تاعي شاطرة. هنايا راهي لي un peu tiède بالزيت، بصح لو كان درنا مارغرين وحدها وكانت سخونة ولا درنا زيت وحدها وهي سخونة راح طيب لي البيض وتكسر لي la génoise تاعي. Donc هنا نخليوها تحبط en température. حنا واش نديرو؟ نديرو الحليب كيف كيف، ما لازمش يكون بارد، لازم يكون ماشي دافي، يكون température تاع الكوزينة. هيا نروحو ندخلو البيض الحليب هذاك. هاكي تبعي نتبعي. يلا شاطرة هكذا. هنايا le but سلمى c'est كي نكونوا، شوفي انا كي نكون ندور لازم هذوك الحبيبات تاع السكر ما نحسلهمش، لازم ما يديروليش الحس، لازم يكونوا دابو كاملين. Une fois دابو شوفي voilà. دوك انتي تفويتي وانا نرمي لك الزيت. يلا هادو نحطوهم هنا. حاجة واحدة اخرى سلمى في الكوزينة، حاجة معروفة قانون انت على بالك كي دايرة la science de la mère، تما la science de la cuisine ما راهيش عندك. مالا في الكوزينة لازم النظام اللي نخدموا بها. علمتها لك ماماك، واش تقول لك؟ واش تقول لك في الكوزينة واش لازم نديرو؟ لازم تخملي كلش، رجعي كلش بلاصتو. اللي تخدمي بها اغسليها ورجعيها، اللي تخدمي بها chose اللي ما نديرهاش. ماشي غير انت، كامل les jeunes filles على بالي même لما يشوفونا يقولوا انا تاني نخرجها من الكوزينة carrément، نغلق الباب باش ديري كاع واش راني ندير، بعد نقولها روحي. صح كي تخرجي كيفاش تخلي الدنيا؟ Non عاود نقيها. اي بصح انت تحلال كي تكوني تطلعوا يطلعوا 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 يطلعوا، بعد مع الاخر كي تكملي تغسلي كلش على ضربه. شوفها كل عفسه نردها لبلاصتها. تمتم هذه لازم تعلميها، راكي صغيرة mais au fur et à mesure. دوك خدمنا par exemple راني خدمت بهادو، نروح تمتم نرغبونهم نحطهم في côté نتهنى. الطابله تاعي تكون دائما je me retrouve في ال désordre تاعي. على بالي ماشي غير انتيا كاملين، على بالي بلي نتوما تاني تلقاو روحكم زعما ماشي صح. على بالي همالا راني نوصيكم ونقول لكم بلا عقل، وسلمى تاني تقول لكم، سلمى تاني حتتنظم، حتقول لكم دوك اللي نخدم بها ننظمها. Mais t'es pas la seule. كي نبداو في الكوزينة ولا كي ندخلوا ماذا بينا نخرجوا ديك الحاجة اللي درناها، on s'en fiche واش كاين موراها، صح ولا ماشي صح؟ نقول ندير نشوف فيها معاها la recette. Voilà، تقولي كي نكمل نقي الدنيا، mais مليحه، واحد يتعلم بشوية بشويه. يلا يا سلمى، بسم الله، نعطي لك الزيت. Voilà، باباك اليوم زعما في بالك راح يفرح ولا لا؟ لا. اه، يموت بالفرحه. صح، parce que حبيك الموسكوتشو يفكرنا بصغرنا، يفكرنا بجداتنا، يفكرنا. انا وحده موسكوتشو اللي تقولي موسكوتشو، je replonge directement يا ما ترويسو، ماني، خالاتي، كامل la famille متجمعين. استناي، هي تخرج موسكوتشو بصح حنا 40 واحد يصح لك هذاك ال petit morceau وتقعدي في الكوينه تاكليه وتستبنيه. ودوكا كي تكوني صغيرة تقولي اه ما شبعتش وما كفانيش، بصح كي تعاودي تكبري هكذا، انا par exemple نعاودو بلا من كلمه، انا كون قاعدة هكذا وناكل موسكوتشو، صح لي une grosse part الله يبارك، دوكا نقول هذاك شوية اللي كنت ندوق كنت صغيرة في وسط جماعتنا، في وسط ولاد خالتي، كنا كامل ملمومين، ma grand-mère الله يرحمها، ابا كانت عنده بنه spéciale. Je pense que باباك aussi بالك الموسكوتشو يعاود يرجعوا اليامات. اه شاطره. يلا، واش نقول لك؟ بلي الموسكوتشو تاعنا قريب يوجد، est-ce que تامنيني؟ لا non، تمتم. شفتي؟ دوكا une autre astuce سلمى باش ينجح لنا وما نغلطوش فيه، surtout الا كانت كاش مبتدئة كيما شاطرة اللي معايا اليوم، نروحو نغربلو الفرينه. Plus نغربلوها ما يجوش les grumeaux. يعطيك الصحه، plus la pâte تاعنا راح تكون aérée وتجينا سهلة وخفيفه. اعطيني صفايه، ها الشاطره، انا وجدوا الفرينه. على باليش وين راهي. حوسي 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 حوسي، parce que دوك تجي طاطا هنا تقول لنا اه كيف راهي ها شتي قدامنا. يلا نروحوا فرينه، toujours تخلط مع la levure chimique، الخميره الكيميائيه. انت ماشي انا، مسكوتشو تاعك، بابا كاح يذوق موسكوتشو ولا موسكوتشاك موسكوتشو. عبالك بلي الموسكوتشو، دوك راني نهضر، est-ce que على بالك بلي كاين اللي يقولوا له موسكوتشو، كاين اللي يعيطوا له، على بالك؟ صغيرة صغيرة سلمى، كاين اللي يعيطوا له موسكوتشا وكاين اللي ايه موسكوتشا. الناس الغرب واقيلا طلعوا على ما الا ما غلطش، في الجزائر كاين يقولوا موسكوتشو، كاين اللي يقولوا موسكوتشا، وكاين يقول موس يا ربي موسكوتشو، موسكوتشا، وموسچا موسچا. شوفي، كاين une troisième appellation مانيش شادتها، بصح موسكوتشو وموسكوتشا، موسكوتا، كاين الموسكوتا اه هنا في الجزائر هكذا. J'aurais jamais pensé. شفتي؟ ايه، هنا نزيدو نخلطو هنا الفرينة هكا. واش نديرو؟ غير درنا هاد la quantité سلمى، نروحو نخلطو. دوكا انايا ننصحك ناخدو une maryse ونبداو intérieur extérieur، من الفوق من الداخل للبرا، باش نهويوه هذاك الهواء اللي دخلناه من بحروش ما تحبطناش. هيا نخليك تكملي. موسكوتشو تاعك غير بالعقل غير بالعقل، parce que دوكا واش حيصرى؟ Voilà. شغل كيما macaronnage تاع les macarons. هاي تعرف ال macaronnage، سيتيهم déjà صح؟ جاوك ولا ما جاوكش؟ جاوني. نجحوا لك وخرجت لك la collerette؟ Ça m'arrive souvent de طيب les macarons parce que بنان بزاف، malgré qu'ils sont compliqués، mais tellement نحبهم، donc j'ai maîtrisé l'astuce تاعهم وليت نديرهم souvent. اه، وموسكوتشو ما تحبوش؟ ها موسكوتشو قالت لك. C'est الحاجه. كي ما تحبيش الحاجه، الا تعرفي tu macaronnes، c'est exactement quand on macaronne نديرو intérieur extérieur. يا الشاطره، كيف حتى جاتك باش درتي les macarons؟ فهميني. نحب ناكلهم. ايه. Donc راح تحوس tapé la recette. En plus انتيا نهار كتبتي لنا قلتي لنا انا نحب ناكل، صح ولا ماشي صح؟ واللي يحب ياكل واش يصرالو؟ Automatiquement. Automatiquement يدخل الكوزينة يطيب. يدخل الكوزينه. هنايا سلمى، على بالي بليك على بالك الفرينة دائما، pardon، تتخلط مع la levure. يعطيك الصحه. هكذا درنا paquet ونص باش يجينا مشفشف وطالع وشباب. هكذا نخليك تخلطي هاد la quantité. ها الشاطره، هي على بالك الناس بكري، انت رحنا رانا نحاضروا عليها، انا parce que نعطيك في les techniques بالعقل برك، ياخذوا ال fouet، درب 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 درب، يبعثوها. وشوفي يخرج لهم. ويخرج شباب ويخرج طالع هكذا. Très bien. Donc واش قلنا؟ نخدمو نديباراسيو، نخدمو نديباراسيو هكذا. كيفاش راكي حاسه روحك؟ قولي صح وانتي تخدمي في الموسكوتشو. واش دير فيه مقلبه؟ دير فيه force مسكينه. انا toujours انا نخمم في الحاجة كاني حناكلها من بعد. ما لا خمي على ال glaçage royal يا اخي، حنديروا له glaçage. شتي هكذا تاك. تعرفي كيفاه؟ ها حسنا تشوفي، نشلل لك ال fouet. الله الله سلمى، راني جبت لك ال fouet باش تعطيها وحده زوج. ايه راكي déjà حليتيها، شاطرة شاطرة. هاكي. راني خايفة تطيح لمسه. لا لا معليش الا طاحت ما تخافيش. Voilà واش نديرو دوكا؟ عطيني un petit moule، عطيني ندير لك هادي. جيبي لي ماشي un petit moule، un petit ramequin هكذا صغير. Ramequin moule زعما حكمتنا جوزه حكمت سرها. هذا مليح، مليح هذاك. ديري فيه مغرفه تاع الفرينة هكا. هذه باش نشهلوها سلمى، باش نسهلوها هكذا تاك. شوفي ديري فيه مغرفه فرينه، très bien شاطرة تكفي. نزيدو فيها مغرفه مارغرين تاع ماني نهار كامل تاع سفينة. مانك كنت عاسك لحقتي على مانك ولا ما لحقتيش على مانك؟ Oui لحقت. تاع الام ولا تاع الاب؟ Les deux. ربي يطول في عمرهم، هم حيين؟ ربي يطول في عمرهم وحنا نقولوا لهم هاي طيب في الموسكوتشو. ها الشاطره. Voilà نزيدو مغرفه هكذاك. Très bien نحطوها لداخل. يلا الشاطره. Voilà خلطيهم شوية هكذاك. هادية راح تكون comme une pâte de protection. Au lieu نديرو la margarine ومن بعد نديرو الفرينة ونخلوها في الفريجيدير تبرد، نديرو directement هكذا. سي زيدي خلطيها، الا ما كفاتكش زيدي خدي مغرفه واحدة اخرى. Voilà Les astuces اللي مدت لي الشيف بايا اليوم، كيما la façon تاع كيفاش دهنت le moule ب le beurre و la farine، ما كنتش نعرفهم، donc حنولي نستعملهم من بعد، mais شفتهم حتى في بلاصة واحدة اخرى. احكي لنا شوية عليك سلمى، واش تقرا سلمى؟ قولي لي برك. لا هضرنا عليها من قبل، دير sciences de la mer. عباكم واش فهمت انا كي قالت لي sciences de la mer plongيت انا، وليت نشوف البحر في الحوت. مازال ما بدينا ن plonger، مازال plongée sous-marine من بعد فيها من بعد. شحال حاله. سلمى علمتني حاجة جديدة اليوم، على بالكم sciences de la mer، علم البحار. ياه والله غير تعلمتها. قولي صح صح، est-ce que هاد la spécialité درتيها parce que تحبيها ولا لا؟ لا Pas du tout، ما كنتش même عارفه بلي تكزيستي. كيفاش؟ العام اللي فات كي جبت الباك تاعي j'ai pas eu ce que je voulais. علاش tu n'as واش كنتي حابة ديري؟ كنت حابة ندير dentaire كيما كاع les Algériens. Dentaire dentiste ولا dentiste؟ Dentaire. واش صرالك؟ هاكي بداي badigeonner. La moyenne عالية بزاف، شحال يطلبوا؟ 16. 16 et pourtant صح. Donc كنتي حابة ديري dentaire، لقيتي روحك في sciences de la mer. Est-ce que دوكا راهي عجباتك بكل صراحة؟ Au début j'avais pas accepté، mais جات حابة قلت نعاودو. هاكي كوزينه شطارة، اخدمي اخدمي وهضري. هيا شاطرة. J'arrive pas à faire les deux. لازم هاكا كملي لي. قلت لك ما au début ما كنت زعفانه، ما تقبلتيهاش. Après كي بديت كملي معاك. كي بديت نوالف، après j'ai aimé واش انا نديرو و j'ai trouvé que c'était meilleur. صح. قولي لي دوكا هادي sciences de la mer واش نديرو بها؟ نروحو نعومو، نروحو نقراو على البحر، نقراو على الحوت. نقراو على الحوت صح. كيفاش؟ Pour le moment انا راني classe préparatoire مازال، mais نقدر ندير une spécialité وين نقرا على الحوت، زعما ندير l'élevage تاع الحالة les crevettes. صح. على بالك بلي كمان في بلادنا نقدروا نديروا l'élevage تاع les crevettes ويولي عندنا élevage ونبيعوه. Très bien، راكي عمرتيه très bien. هنا علاش درتي هكذا؟ Surtout المبتدئات باش يضمنوا الكيك ولا المسكوتشو تاعهم ما يلصق لهمش. نروحوا بسم الله. هاكي كاطوك ماشي كاطويا، يلا فرغي غير بشوية، نسيو ما نقيسوش ولا قسنا معليش. نفضل جاب لي ربي شفت مقبلات وين ماغي. صح وشحال شابه rose تاعك هذه سلمى. شوفوا شاطرة بالفا باينة تخدم هكذا تاك. هنايا نعطيك واحد l'astuce انا نديرها على كل حال، تقدري ديريها، حنا ما درناهاش parce que درنا نص نص. هنا مع الاخر قبل ما نديرو المسكوتشو تاعنا في ال moule، ناخذوا مارغرين واحد زوج مغارف تاع عشا، l'équivalent المغرفه تاع عشا دير 20 غرام، قيس 40 غرام، ندوبوهم تشياد و à la fin كامل نديروهم مع المسكوتشو تاعنا وندخلوهم كيما الكيك. هذيك راح تمد لنا واحد ال côté يجينا croustillant، يجي مشغول شوية مقرمش، mais vu que حنا درنا هاد la pâte اللي درناها راح يجينا مقرمش. سلمى واش تقولي فيها؟ على شحال نطيبوه؟ 180. شاطره pâtissière تاعنا، 180 درجه، يعطيك الصحه. وشنو؟ jamais ما نحلوش عليه. نحلوش، نطلع عليه انا. شتو، فهمتوا دوك علاش يطيح لها الكيك تاعها والمسكوتشو تاعها. نخاف يطيح لها. Selma, elle est très douée dans le domaine de la cuisine. Elle aime cuisiner, elle aime partager, elle aime parfois تقيسها، parfois ما تقيسهاش. لا لا، كي ديري 180 درجه ما تحليش عليه. كي تحلي عليه راح تدخلي له الهواء. واش كيصرى له؟ هذاك الهواء يدخل في هذاك وين حنايا on a bien aéré، il va s'affaisser. ما تحليش على المسكوتشو تاعك. La leçon اللي تعلمتها اليوم الشيف بايا، c'est que ما لازمش نحل ال four كي يكون gâteau en pleine cuisson. C'était la raison اللي كانت تخليه يحبط لي وما ينجحليش. كي تشوفيه خلاص طلع وتحمر ودخل لك فيه الشك بلا يبلي doré، un cure-dent vite fait، شوفي القلب تاعو. Déjà راني معاك نفيريفيو لا طاب لا لا. انت بعتك نخليك تروحي طيبيه 180 درجه وبالك تحلي لي عليه. راني فهمتك علاش. وانتم راكم تتبعوا فينا وراكم حابين الوصفه، رايحين تلقاوها غير هنايا. سلمى، انت قلتي لي الموسكوتشو ما تحبيش، et le seul موسكوتشو اللي عجبك شويه c'est اللي كان فيه ال glaçage royal بالقارص. واش تقولي فيها ديريه اليوم؟ Je نبداو، يلا نوريك بليك ساهل. نسحقوا فيه غير القارص وسكر glace، تمنيها. هذا ما كان. هذا ما كان. شوفي، ناخذوا القارص، ناخذوه هنا هكذا une quantité قيس 3 مغارف تاع عشاء كبار، صح. هنا واش نديرو؟ نبدا هاكي شاطره، نبدا ندير لك في سكر glace غير بشويه وانتيا tu fouettes هكذا. Voilà، هذه هي glaçage royal. شفتي شحال ساهل هكذا. سلمى، ما قلتيليش على المالح، واش تحبي تاكلي في المالح؟ المالح نحب كاع traditionnel، تختوخه. صح، عجاجن. انا قالوا لي ما تحبيش الغنمي وتعيفي الغنمي، واحد لا تشيتشي غير تشملت لهم ريحه الكبش، صح ولا ماشي صح؟ Je supporte pas l'odeur، ما قدرتلوش. كيفاش؟ من وقتاش ديفلوبيتي هاد الحاسه تاع ما نحملش ريحه الكبش؟ قولي في العيد تهربي. ناكل ال poulet. ما تنخش دواره ساقه. واش les frites انا نديرهم. ما كاش منها. Oui، القليه نتاع طيب. ما تاكليش كبده؟ كبده ما تاكليش les côtelettes؟ لا لا. انا نجيبها لعندي تقلي لي، au moins تضمن لي انا حياتي كاع نشفى، يعطوني المقله نص في كرشي والنص الاخر. C'est vrai que الكبش c'est من العيد et tout، l'odeur تاعو c'est sacré، كاع الجزائريين يحبوا هذيك الملمه، mais انايا ما نحملهاش. شوفي، حليتي كامل les grumeaux، يعطيك الصحه. نو كنقول لك ال glaçage تاعنا راه واجد، تمنيني راه واجد. C'est soit شوفي سلمى، soit نحبوا نخلوه خفيف هكذا باش يجينا يسيل على المسكوتشو تاعنا، soit نحبوا نزيدو نتقلوه ويجينا ابيض، نزيدو له سكر glace. واش تقولي فيها؟ حنا نخليوه هكذا ولا نزيدو نتقلوه هكذا خير؟ انا قلت بالك نزيدو له شويه سكر glace. واش تقولي فيها؟ نقول لهم هما هنايا بالك وتزابيو. دوك نعاودو نورو لكم باش نشوفوه كيفاش جا المسكوتشو تاعنا، ماشي تاعي، تاع سلمى. À tout de suite. عاودنا ولينا، راهي وجدت ال glaçage royal تاعها. هاي جيبي مغرفه صغيره نوريو لهم كيفاش خرج الشاطره، نوري لهم كيفاش جا. با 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 با، وهي اللي قالت لي حبسي في هذا ال moment، قلت لها quel moment نحبسو؟ قالت لي هنا يكفي. Donc هنا واش نديرو سلمى؟ يا تاخدي المغرفه وتقعدي في غردك، يا تاخدي هذا ال petit pichet هذا وتبداي. واش تخيري انتيا؟ Directement. هكذا. انا ثاني كنت نحي لك مغرفه هاكي. انا فرغي فرغي فرغي، صاير داير، وخليه يطيح غير بشويه. قربي يدك هاك، ما تخافيش، jamais تخافي، روحي بسم الله، ابداي غير في غردك وخليه يطيح على les côtés. Voilà الشاطره، كي فنانه يا درا البنه. انا نستناو فيك في الصالون وماماك. Très bien، زيدي غير شويه هنا في les côtés باش يطيحوا هنايا. Voilà، معليش باش تشوفي بلي في الكوزينه كل حاجه نقدروا نغاتخابيوها. شحال جاي شبه كي غلقتيها وحدك. زيدي زيدي شويه منا باش يطيح لك منا. جيت نسقم لقيتك سقمتي كاع الحاله. شحال جاك شباب دوك ال glaçage هذا كامل يحبط. نقول لك حاجه، انا نخليك تكملي تزينيه على طريقتك، ديري لي la touche تاعك، وانا ماما رانا رايحين نستناوك في الصالون باش ندوقوا ونقولوا لك كيفاش جا. نتوما الا راكم d'accord معايا نقول لكم ارواحوا معايا للصالون ونخلوها هي تزين. هي راه خايفه ولا مش خايفه؟ كي خلاتني الشيف بايا ندير لمسة الفنانة ديالي، جبت القارص ورابيتو شوية فوق الكيك pour lui donner une fraîcheur. Après j'ai pensé à lui donner un peu de couleur, alors جبت des cerises confites كانوا عندي وزينتو كاع من الفوق. J'espère يعجبهم. يعطيك الصحه. Hop يا درا سلمى كيفاش خليتها دير في la touche الاخرى ديالها، موالفه طيب. Oui، موالفه طيب، دخل روحها في la cuisine سلمى. Parce que سلكت راسها، شفتها بليك مسلكه راسها. الحمد لله. الله يبارك، شوية طرا في قرايتها. واش موالفه طيب في الحلو اللي يجيها بني؟ هي تحب la pâtisserie moderne. Moderne. قالت لي من قبل، قالت لي نحب les mousses، نحب كي chocolat. Chocolat. كيفاش كدير معاها في الدار؟ ما تاكلش traditionnel si؟ شويه، pas trop. ماشي بزاف. De façon هاد la génération هادي ما يحبوش بزاف traditionnel، حنا اللي ندخلوا لهم فيه بالسيف غير بشويه. Voilà. Bon، نستناوها اليوم يا هضره كيف راح يكون. يا هضره، ان شاء الله يجيها بنين. لا لا، انا على بالي بلي كيجي بنين. مرحبا بك. ها وجا كانت تسمع فيا. لا لا، ودرتي فوق الزاز تاع القارص. سلمى اليوم دارت لي surprise، كنت نستنى فيها دير لي موسكوتشو à l'ancienne، دارت له واحد التشكيلة شابه الله الله، glaçage royal، zeste de citron، وزادت لها حب الملوك من الفوق. شحال نحب les couleurs، شوفي من جميع حاجة تكون fade وحنا نقدروا نزوقوها بشوية ابيض، شوية احمر، شوية خضر، هكذا راح تزيد تعطينا l'envie باش ندوقوها. وانا ما نكذبش عليك، راني حابة ندوقو ونشوف واش من البنه فيه. في la dégustation تاع اليوم، je pensais que حتكون غير ماما، surprise جات ماني. عسلامة يما، واش راكي؟ لاباس؟ شحال شابه، الله يبارك. خير يسلمك. لاباس؟ Ça va؟ الحمد لله. جوزي تقعدي قدامي. هاي زارتنا بركه. الله يسلمك. Ça fait plaisir عندك مانك هكذا معاك، ربي يطول عمرك ويعطيك صحتك. يسلمك. تموت على المسكوت. تحب المسكوتشو؟ وليدها. تعرفي واش قلت لها؟ قلت لها انا المسكوتشو يفكرني في زمان. في زمان، زمان هذا هو. غير المسكوتشو والحلوه تاعنا اللي باينه، لكن حلوة الطابع، وكي نحطوا موسكوتشو الفاميليا كامل تاكل منها. تاكل منها. اباني فرحانة كي راكي معنا اليوم. الله يسلمك يا بنتي، ربي يفرحك باللي تسعي ان شاء الله. امين. واليوم راني فرحانة encore plus parce que مانك راهي معانا، وقبل من الخبرة تاعي كاين الخبرة تاعها، تذوق هي الاولى تعطيني رايها وندوق انا موراها وتزيد ماما. واش تقولي فيها؟ خفت شوية parce que ماني كي تكون عفسه ماشي بنينه تقولها في الوجه، donc j'étais stressée شوية من هاد العفسه. يلا نروحو ندوقوه. تقطعينا تيا، قطعينا morceau، هيا ما تحشميش. En plus شوفي شحال جا شباب، راهم يبدعوا فيه. حنا بكري كنا نديرو غير هذاك المدور. نقول لك طيابه. طيب. ما شاء الله. الشاطره. كلش. شوفي. لا كاطو ولا حاجة ماكله واحدة اخرى ولا. قالت لي ندخل نطيب، قالت لي كي نكون في قسطويه ونحب نطيب. الله يبارك، الطيب هنا طيب ليل. الله يبارك. يقول لك هذيك الوريقه من هذيك الشجيره، هي من يماها ومنك انتيا. يعطيكم الصحه. الله يبارك. الله يسلمك. الله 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 الله، ويتشكر فيك مالك يا سلمى. باش نعاودة لها. صافي، يعطيك الصحة. لازم تعاوديه لها، تعاودي لها la recette تاع اليوم. هاك تعطي لها الماني، استني مغرفة هكذا ولا فرشيطة، خليها تذوق هاكي. تاكلي بالصحة إن شاء الله. بسم الله. يسلمك. أنا حندوق معاها أنا تاني. عطيني فرشيطة، عطيني لماماك، عطيني لماماك، عطيني تشوفي ديك الفرشيطة. هاكي خايفة ولا ما كيش خايفة؟ شوية. هي خايفة، نقولوا لها. Parce que على بالي ما جاش بنين تقول لي. أنا هذا واش نحب. يعطيك الصحة. هاكي تبان واش قالت لك؟ قلت لك طيابها ما شاء الله. انا قلت لك منكم انتوما. انا راح ندوق معاك. Déjà شوفي كيفاش راهو طري. شوفي مليح. ها طري، الله الله، ماشي ناشف. بسم الله. هايل. Le citron, c'est trop bon. La vérité, il était trop bon. انا هذا لازم نكملو، هذا كاس حليب. فرغي. Alors سلمى. قهوة حليب. ما نشربش قهوه، دوك نشرب حليبه معاكم. نقول لسلمى برك، نعطيك ما نقول لها برك كيفاش جاك. مليح. جاك بنين؟ مليح. حسيتي بالقارص؟ اه. حسيتي ماشي ناشف؟ لا لا، مليح ما شاء الله. وعلى برا حسيتي شوية مقرمش كيما نحبوه؟ لا لا، مليح. ولا. شتي شحال عطيك مانك، انا نعطيك رايي بكل صراحه، ريحه القارص وبنه القارص راني نحس فيها، طراوه لداخل. Parce que j'ai aimé، وعندك الحق فيها، c'est هذاك la gelée، le glaçage royal زاد فيه النص، هذيك البنه تاع القارص درتيها فيها مع le glaçage هذاك زادوا بنه. سلمى عطيت لها نصائح باش ننجح الموسكوتشو تاعها تاع اليوم، وصدقوني في البنه كان هايل، et surtout ال visuel. تعرفوني بليك à chaque fois نحب يكون عندي un beau visuel ويكون عندي une dégustation بنينه، وسلمى اليوم كانت في المستوى باش جملت هاد الزوج. انا ماما نستنى في رايك. C'est trop bon, il est un peu imbibé لداخل. شتي كيفاش جا لداخل؟ ما جاش ناشف. ما جاش ناشف، ريحه القارص جا هايل. Le gâteau تاع اليوم خرج لها très bon. و il était magnifique visuellement, le goût, c'était trop bon. Je suis très contente بها خرج لها, sachant que من قبل كانت تخاف كي دير حاجة تاع la levure وحاجه اللي تطلع, تخاف من داك تخرج لها parce que تحب تطلع عليها tout moment, donc كانت من داك ما تطلع لهاش الحاجه. كنت حابة شوية نكريتيكيك بصح ما لقيتش واش نكريتيكي كيفاش ندير لها. قلت لك كنت حابة شوية نمنشر فيك, ما لقيت والو. يعطيك الصحة سلمى. فعايلها لي يهضروا. نعم, فعايلها, يعطيك الصحه, فعايلها لي يهضروا. سلمى يعطيك الصحه, انا هذا دبري راسك, انا حنكملوا. كملي بصحتك. كاس تاع حليب. الله الله, انت ما دوقيش, واش راكي تغزري فينا؟ هيا سربي باش دوقي, سربي باش دوقي معانا. Je suis super fière de moi que enfin réussite هاد ال gâteau ونقدر نديرو دوكا plus tard ونقدر نعاودو, ما نخافش نراطيه. خلاص عجبها, حتكملوا. سنا وقيل نكوبيو وخلوها تكملوا. Il est bon et c'est réussi comme gâteau. الله يبارك, زوينه, شابه وعاقله, ما شوفوا نعم التربيه, انا قصرت معاها. شاطرة في كلش, ما خلات والله ما خلات في حاجة هكذا. ربي يطولها في عمرة يماها ومانها وكامل فاميلتها. على بالك كي تكون عندك une famille هكذا, عندك la grand-mère, عندك الاب, عندك, راهي نعمه, نعمه كي يكون عندك فاميلتك كامل دايرة بك. ماشي كامل الناس عندهم هذه النعمه, نحمدوا ربي ونشكروه عليها. سلمى نقول لك يعطيك الصحة على الياطو تاع اليوم. واليوم الله اعلم, انا اني قلت لك même مانيك فاليدات معايا وماماك تاني يقول لك راكي الفنانة تاع الطبخ اليوم عندنا, وراني فرحانة بك, نقولها لك ونعاودها لك. L'expérience هذه مع بايا وماني كانت vraiment مفيده, استفدت منها, ديت منها بزاف نصائح نقدر نستعملهم في ال futur. حاجة قبل ما نكوبي, وقولي لي واش تقولي كلمة الاخرى, كيفاش تجيك سلمى؟ كيفاش تحسيها؟ قلت لك, سبقت لك فيها, عمري. لا عمري, شفتي كلمة خير من هذه. وقالت لك ثاني باش نبريسيزي وما نديروش les jaloux, قالت لك كامل ولادي وكامل ولاد ولادي. كامل. كاع كيف كيف وكاع نحبهم. كيف كيف, كاع نحبهم. الحمد لله, ربي يطول عمرك. يسلمك, الله يسلمك. ويعطيك صحيحتك ان شاء الله. الله يسلمك. الله يسلمك, ونورتينا بهذه القعدة وما تقدريش تعرفي شحال راني فرحانة لكن معنا في هذه اللمه. الله يسلمك, ربي يطول عمرك. امين. ويطلع عمر اللي تسعي ان شاء الله. امين, ان شاء الله في حياتك. ولادك ومواليك. ان شاء الله, الله يسلمك. خوتك, خياتك. يسلمك, يعطيك ما تمناك. الله يسلمك. لا ماما, قولي لنا واش تقولي لنا على سلمى الشاطره تاع اليوم. Ma princesse, comme c'est princesse, واش غنقول؟ À travers هاد l'expérience نتمنى ان شاء الله سلمى elle ira loin, ان شاء الله تولي كيما شاف بايا بابا, ان شاء الله elle va évoluer في le domaine تاع la cuisine. صح, عندك الحق, وكل ام تشوف بنتها princesse, ربي يطول في عمرها ويفرحك بها ان شاء الله. الله يسلمك. سلمى, انا نعطيك le kit تاع الفنانه, اليوم راكي الفنانة تاعنا, وان شاء الله كل ما تجبدي ustensile تتفكريني وتتفكري ماني وماني وتتفكري القعدة تاع اليوم. تفضلي, هاكي فيه des ustensiles de cuisine اللي بهم تقدري تعاودي شويه, خاطر شفتك بليك تحبي la pâtisserie, تحبي تحب كلش. Voilà. الطيب الطيب. الطيب. الطيب الطيب. En tout cas ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحة على هذه اللمه, يعطيكم الصحة على l'accueil اللي درتوه لنا ورحبتوا بينا. يعطيك الصحة على ماما ثاني بك عندي ثاني. رحبتي بينا كما لازم الحال, كما كل عائلة جزائريه. J'ai trop aimé l'expérience تاع اليوم مع شيف بايا, parce que سلمى تحب بزاف la cuisine و elle adore cuisiner. ربي يفرحك ويطول عمرك ويعطيك صحتك. الله يسلمك سلمى, ان شاء الله نشوفك في اعلى المقامات, وعلاش لا في ال domaine تاعك ولا في ال domaine تاع الكوزينه. لا ماما, ربي يفرحك بوليداتك. يسلمك. الله يسلمك ان شاء الله. ربي يعطيك ما تمنى. اما انتم اللي راكم تشوفوا فينا, بارتيسيبيتو معنا من الاول حتى الاخر, كنتوا مع سلمى اللي دارت لنا الموسكوتشو اليوم, ما كانش تحبوا بصح قالت لك من بعد نكملوا كامل بيا لكم. حاصل بقى لي غير نقول لكم تلاقاو المرة الجاية مع فنانة جديدة ان شاء الله, ودار جديدة وعائلة جديدة واذواق جديده. تهلاو في روحكم وتبقاو على خير. انا القعدة هذه عجبتني بزاف وما نقدرش نروح, الله يسلمك, بلا ما ندي قعدي قعدي. الله يسلمك, ما نقدرش نروح بلا ما ندي معايا souvenir ليا ولماني, كي شتي ماني طيبت معانا من قبيلة. اما لا نجبدو التليفون تاعنا, يلا سلمى, لا ماما تجي منا, انت ارواحي منا ونديرو فيها souvenir. ارواحي ديرو هكا, سلمى منا, لا ماما منا. او شحال هايلين, حسنا نشوفو, هيا نضحكو, cheese.